السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. النهاردة إن شاء الله نستغل طبعا موسم الجوافة، وتحديدا ورق الجوافة. هنقدر نقولكوا ازاي ان انت تقدري تاخديه فريش، وتقدري كمان تجففيه وتستفادي بالقيمة الغذائية وعلاج الأمراض اللي ممكن تحصل عليها. ولكن عزيزي المشاهد، لو أول مرة بتزور القناة، فضلا منك وليس أمركم بالضغط والاشتراك وتفعيل علامة الجرس ليصلك كل جديد. لايك وشير الفيديو إذا عجبك. ورق الجوافة ما بيقلش نهائيا فايده عن الجوافة نفسها. وبما اننا في الموسم، فانت دايما كده وانت رايحه للفكهاني بتشتري الجوافة، قول له لو سمحت انا عايزه كمان الورق بتاعها، هيديهولك من غير اي مشكله. هتقدري تاخدي الورق ده وتغسليه وتجففيه بكل بساطه، عن طريق تحطيه في حته ممكن تحطيه دايركت لإشعة الشمس، وانا ضد ده. انا او تغسليه وتنشفيه وتحطيه على صينيه على السفره، هياخد لك التجفيف كله كامل، وفي نفس الوقت ما يكونش اتعرض لإشعة الشمس المباشرة. النقطة التانية كمان، انت ممكن تاخدي ورقة واحدة بس تقطعها قطع صغيرة وتغليها، غير طبعا لما بيتجفف بتقدري تعمليه مشروب اساسي، وهقولك هيعالج لك ايه النهاردة معانا. وهتقدري كمان ان انت تستخدميه كمنكه. اول حاجة بيعالج حاجة مهمة جدا، احنا في الصيف بيتعرض اجسامنا لبرد انفلونزا، بيحصل عندنا هو علاج قوي جدا للاسهال. لو انت خدت منه كوباية هيقدر ان هو يعمل لك علاجها، لانه في مقاومات عالية جدا للبكتيريا العنقودية المسببة للمرض ده. كمان حلو الناس اللي عندها سكر، لانه بيحتوي طبعا على مركبات بتمنع انزيمات الجسم من تحول الكربوهيدرات الى جلوكوز، وده بيقلل فرص طبعا حدوث اضطرابات بمستويات السكر بالدم. ودايما بينصح مريض السكر انك تشرب ورق الجوافة بعد الوجبة، او اما تحس ان عندك السكر ابتدى يبقى فيه خلل، خدي من ورق الجوافة كوباية. كمان بيعمل على فقد الوزن، بيساعد طبعا منع الكربوهيدرات المعقدة الى ان تتحول الى سكريات، وده بيعمل على فقد الوزن بشكل او بصورة طبيعية. لو انت بقى خدت منه فترة، بس اهم حاجة ما تطولش، لان طبعا لما بتطولي في نوع معين من الاعشاب بتفقدي العناصر اللي احنا المفروض بنبحث عنها، وبتبتدي تاخدي اضرار تانية. كمان بيقينا من السرطان، لانه ورق الجوافة بيحتوي على نسبة كبيرة جدا من مضادات الأكسدة اللي بتكافح الشوادر الحارة بالجسم، وبتقلل خطر الإصابة بالسرطان، خاصة سرطان الثدي، البروستاتا، الفم. طارد كويس جدا جدا للبلغم، دايما بنقول للناس اللي بتكح كتير وعندها بلغم اشربي ورق جوافة، لانه بيعمل على الحد من نزلات البرد، بيحتوي على نسبة كبيرة طبعا من فيتامين سي ومعدن الحديد، والاتنين بيخلصوك من البلغم المصاحب طبعا للسعال. بالاضافة طبعا ان بيعمل على تطهير الحلق والرئتين من الشوائب اللي هي بتكون عالقة فيه. بيعالج حب الشباب، لانه طبعا بيحتوي على نسبة كبيرة جدا من فيتامين سي. لو انت استخدمتيه كطريقة تجميلية، وان شاء الله اعمله لكم لما يجف ازاي ان انت تقدري تستخدميه في وصفة طبيعية للبشرة، هيقدر كمان يخلصك من حب الشباب. بيعالج تورم اللثة، لان طبعا بيحتوي على خصائص مضادة للجراثيم. لو انت طحنتيه وخلطتيه بالماء وحطيتيه زي معجون مكان الإصابة، هتلاقي ان شاء الله تخلصت تمام. مفيد كمان ورق الجوافة لصحة القلب، لانه طبعا لو انت خدت كوبايه منه مغليه وسبتها دقيقتين كده تتفاعل مع بعض وشربت منها، هيحملك على تحسين مشاكل القلب، مش هيبقى عندك ان شاء الله فرص الاصابه بالجلطات. ورق الجوافه استفادوا بيه، استغلوا اللي هو موجود وموجود بكثره جدا، لان ده موسم الجوافه. خدوه عندكم وجففوه، هيكون أأمن وأنضف من اللي موجود عند العطار. فيديو بسيط وسهل، يا رب ينال إعجابكم. ولو بيعجبكم مصوتي بشكل عام، ما تنسوش باللايك والشير والسبسكرايب. تابعنا الكرام، دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.